حبيبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير، كل عام وانتم بخير. النهارده بقى كده هنعمل فطار جميل ولذيذ وسهل جدا وبسيط، ابسط ما تتخيلوا. معايا قرفة، معايا جنزبيل، معايا 7 توابل، معايا كمان فلفل اسمر، ومعايا كوباية زبادي، معايا معلقة عسل اسمر، معايا معلقة معجون طماطم صلصة، وكمان معايا يعني معلقة زيت كبيرة، معايا زعتر وروزماري. هنتبل بقى كده اللحمة بتاعتنا وهنتبل الفراخ وهنخلي أكلة كده لذيذة جدا. وكمان حطينا نص ليمونة، والزعتر والروزماري زي ما انتوا شايفين كده. انا بحبه دايما اجيبه من اللون الاخضر دوت فريش كده، بيبقى ليه نكهة حلوة قوي. وكمان حطيت حتة توم صغيرة. هنضرب بقى كل الكلام الجميل ده كده مع بعضه، ولا حطينا بصل ولا حطينا اي حاجة. نسيت الملح، حطيت نص معلقة ملح صغيرة. وهنضرب الكلام الجميل دوت كده بالهاند بلندر. نجيب بقى كده الجوانت بتاعنا ونمسك الفرخة بتاعتنا كده نقطعها. عايزة اقول لكم فطار النهاردة خطير وسهل. طبعا انا كده قطعت الفرخة زي ما انتوا شايفين نصين، مغسولة كويس ومنقوعة وزي الفل. هنحطها بقى كده في طبق، وهناخد حبة من الخليط بتاعنا دوت كده، ونتبل بقى الفرخة يمين وشمال لغاية يما نخلي كله كده يشرب من الفرخة، تشرب من كل الخليط اللي احنا عملناه. هنركنها شوية، ممكن نسيبها ساعة، نسيبها ساعتين، لكن انا بصراحة هعملها على طول لاني نازلة وعايزة اعمل الاكل قبل ما انزل. هجيب بقى كده اللحمة بتاعتي. اللحمة دي ضاني، برضو هتبلها بالتتبيلة الجميلة ديت علشان انا ان شاء الله كده هشويها، بس طبعا مش النهاردة ولا بكرة، بس هخليها في التلاجة كده متبلة. يما اجي اشويها بقى كده، ممكن اشويها على الفحم، ممكن اشويها على البوتاجاز، مش هتفرق كتير، لاني لو على البوتاجاز هنحط فحمية اكنها اتشوت على الفحم. هنروق الدنيا بقى بتاعتنا كده، وهنجيب بقى ايه جزرايه وبصلايه، 2 مثلا بصلتين. معايا كده جزرايه، ومعايا 5 6 طماطميات صغيرين مش كبار، يعني لو كبار نقول 3. ومعايا كده 3 بصلات 4 بصلات، هي بتحب الاكله دي البصل الكتير. ومعايا كمان بطاطس، 4 بطاطسات كده وسط، لاني انا عايزة اعمل يا دوبك هي للفطار وخلاص. لقيت كمان كوسة في التلاجة، 3 كده من الكوسة، وكله زي ما انتوا شايفينه كده بقطعه حتت. يعني البطاطس مقطعها مكعبات كبيرة، الكوسة مكعبات كبيرة، الجزر كمان مكعبات كبيرة، والطماطم مقطعاها زي قطع السلطة كده، مش صغيرة برضو كبيرة. بس كتروا البصل، لان البصل هيخليها مسكرة وهيخليها طعمها زي الفل. عندي بسلة وعندي فاصوليا خضراء، بس مرضتش ان انا احط، استكفيت بدول كده. عايزة اقول لكم الفطار هيبقى سهل وبسيط وخطير. انا شلت كده الحزام من دراعي عشان اعرف ان انا اشتغل، بس عايزة اقول لكم بعد ما بشتغل بصرخ بجد. وحطيت كده بقى 4 5 فصوص توم من التوم اللي طالع جديد، وحطيت شوية زعتر، وحطيت شوية روزماري، وقرنين فلفل كده حار، وحطيت معلقة سمنة كده زي ما انتوا شايفين في الطاسة. أكلنا كله النهاردة هيبقى في طاسة وحلة فقط لا غير، ولا هندهول المواعين ولا هنعمل أي حاجة. السمنة بتاعتنا كده سخنت كويس جدا. هنحط بقى كده الخضار بتاعنا. هحط بقى عليه ايه الخضار. هنحط نطرة صغيرة جدا من ال7 توابل، ونطرة صغيرة جدا من الفلفل الأسمر، ونطرة صغيرة جدا من الحبهان على ورق الروري على جوز الطيب، كله ضربات كده مع بعضه. هنحط نطرات صغيرة جدا جدا جدا، يعني مش ربع معلقة لا، ولا أقل من ربع معلقة لا، حاجات صغننة جدا جدا. مش عايزين الخضار بتاعنا كده يبقى مليان توابل
ولا اصلا كمان يغمق، احنا عايزينه باللون الجميل اللي انتوا شايفينه دوت. وهنحط طبعا الملح بتاعنا، هنحط ربع معلقة ملح. وما تنسوش ان احنا حاطين في الفراخ ملح عشان الاكل ما يملحش مننا. هنديله بقى كده تشويحة مثلا لمدة 10 دقايق على البوتاجاز، لغاية يما تشموا الريحة الجميلة بتاعة الخضار والبصل. كده كفاية، يعني مش نتبله، لا احنا هنديله كده تشويحة. تعالوا بقى كده نمسك الفراخ بتاعتنا كمان، نديها صدمة كده بمعلقتين من الزيت، زيت سمنة اللي انتوا حابينه حطوه. نخلي الطاسة بس تسخن قوي كده، وبعد ما تسخن الطاسة هنحط بقى الفراخ بتاعتنا بالتتبيلة بتاعتها. عايزة اقول لكم النهاردة الريحة كانت قلب الدنيا، بجد خطيرة. وبعد كده انا عايزة اقول لكم ان انا يعني شرحت الفراخ كده، الورك شريحتين والصدر شريحتين، علشان لو في دم مثلا، لو اي حاجة يبقى عطيناها الصدمة الصح. لان الفرخة بسم الله ما شاء الله كبيرة. عايزة اقول لكم كده الفرخة معايا، عايزة اقول لكم بصوا تحفة وريحتها خطيرة، خطيرة بمعنى خطيرة بجد. ابويا مسكوا مسخره وقال لي كرامته. انتوا عملتوا ايه؟ رحت له؟ ادي بقى الفرخة بتاعتنا، هنحط هنا بقى كده مج من المية، وهننزل كل اللي نزل من الفرخة دوت كده، نطلعه كله، ما نخليش فيه اي حاجة، لان هنا واخد ريحة التوابل. ان انا حاطة برضو على الفراخ التوابل اللي انا حطاها على الخضار، حطاها برضو على الفراخ. هنحط بقى كده كده خلاص، ماشي، احنا اسمع مش الكلمتين هنحط طيب بقى. بقى اي حاجة تاني. قول له روح له دلوقتي. ها؟ عايزين بقى كده وانا تزقها في هاجي هجيب الفرن العربيه. تمام، قول عايزين له هم تسووها على هياخدنا البوتاجاز بالعربيه برضو يودينا تمام. المنطقه ويجيبنا من هنا المنطقه. بقى حطينا وانا هجيب معلقة العربيه سمنة دلوقتي. ومعلقتين من الزيت، وهنعمل كمان ماشي، روح بقى شوية هناك كده رز خليه بس أبيض. معاك. ما تخلوش إنما يمشي. عجب العجب. وانا هجيلكوا بالعربيه. حط كده مية مغلية وهنحط الملح بتاعنا، ساعه. وشكرا. ما خدش خلاص وقت ماشي. خالص معانا. ماشي ماشي. هنا بقى غطينا الفراخ بتاعتنا. تعالوا شوفوا الفراخ بقى بسم الله ما شاء الله. عايزة اقول لكم تحفة. انا حطيتها على فكرة كده تحت الشواية بعد ما استوت، خدت اللون الجميل دوت. طبعا انا من فوق كده مسحتها بفرشة كاتشب، مع معلقة كاتشب كده، قلبتها بمعلقة سمنة، ورحت بالفرشة على طول مسحة الفراخ وحطيتها تحت الشواية. تحفة وخطيرة، عايزة اقول لكم رائعة، وريحتها كانت قلبة الدنيا. ادي بقى الفطار بتاعنا كان النهاردة سهل وبسيط، ومفهوش اي افتكاسات ولا اي وقف في المطبخ كتير ولا اي حاجة خالص. انا عملت الاكل لاني نزلت بعد ما جيت يا دوبك سخنت بس الاكل. شكلوا بقى كده الرز بتاعكم. عايزه اقول لكم الرز خطير، طالع كده مفلفل بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. وكمان المخلل اللي احنا خليناه مع بعض، الليمون المعصفر والجزر والخيار واللفت والقرنبيط والزيتون، كله بقى كده حطيته في السلطانية اللي انتوا شايفينها ديت. أكلة سهلة وأبسط ما تتخيلوا. والتتبيلة عايزة أقول لكم كانت طعم الفرخة بجد تحفة، ولا تعرفوا مشوية ولا مسلوقة ولا متحمرة، فعلا كان طعمها خطير. ممكن أسهل أكلة وأبسط أكلة ممكن تعملوها في الفطار، سهلة وبسيطة جدا. مكترناش الخضار عشان مفيش حاجة تتبقى مننا، مكترناش الرز على قد الفطار. الحلة لزقت في المفرش ما علينا.
هنجيب بقى الصينية الجبارة بتاعتنا اهي، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. عايزة اقول لكم تحفة. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا مهرية، عايزة اقول لكم فراخ مهرية خالص اهي. الله اكبر، الله اعظم، العزة لله. خلصنا. ده كان فطارنا النهارده، سهل وبسيط. بصوا الخضار، عايزه اقول لكم تحفه. جربوها هتعجبكم جدا جدا. اتمنى النهارده الفيديو بتاعي يكون عجبكم.